يا سلام. ها هو جاي شريخان، تبارك الله، صلى عليك رسول الله. شوف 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 شوف، سبحان الله وبحمده، سبحان ربي العظيم، سبحان الله. تبارك الله، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. يا سلام، تخيلي تخارج معك هكا في الغابة، تعرف ولا تعطي له التحية وتريح. بالنسبة لحديقة سندباد كما كتلاحظوا الدخلة هي هذه، كاين هذا الباب هذه على شكل قصر فيه واحد تقريبا واحد الجمال. ها هي كلابو اوليدي، ها هي تبارك الله، تصلي عليك يا رسول الله. لليوم ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، تبارك الرحمن تبارك الرحمن، اللهم صل عليك رسول الله. يا سلام، شوفوا الديكور ديال الحيط، شوفوا الحجرة تبارك الله مستفه. اول حديقة متكاملة في المغرب، حديقة سندباد اللي تخدمت في 2008. ما شاء الله، يا سلام يا سلام يا سلام. نمشيو نشوفوا السبع، راه كاين السبع من الجهة اللي من لهيه ما شاء الله. هاوك السبع شفتوه، هنا كاين جوج ديال السبوعه ولهي كاين جوج ديال اللبوءات. تبارك الله ما شاء الله، تبارك الله الرحمن الرحيم. يا سلام، استمتعوا معنا بهذه الجولة هذه. الجلسة الجلسة، تبارك الله على الجلسة. مريح قدام السبعة اخوات، شوف شوف شوف. يا ويلي يا ويلي يا ويلي. والله الا تعرف مين يدير ديك الزائر ديالو، تعرف ولا؟ سبحان الله العظيم، الا يخلع. شوفوا هذا القرد هذا، سبحان الله سبحان الله. كنفضل كان داروا شباك حسن ما يديروا الزاج. ودرك يا خوتي غادي نمشيو نشوفوا النمر. ها هو كاين هنايا مورايا. شريخان، تبارك الله، صلى عليك يا رسول الله. انه شريخان. ها هو كيف شفتوه، شريخان النمر المقنع. شوف التمشيه ديالو تبارك الله، صلى عليك يا رسول الله. شوف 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 شوف، تبارك الله، غير التمشيه ديالو يعطيك الخبرة وليدي. هنا كاين هذا الحيوان هذا، ما عرفتش السمية ديالو. المهم ها هو فين راه، غادي تشوفوه جميع، ها هو فين راه. وكاين هنا مجموعة من الحيوانات، البط، كاين البط، كاين واحد القرد ها هو هنايا غادي نصورو لكم دابا. بصراحة مكان رائع ما شاء الله، يعني نتمنى من الله يديروه في المنطقة الشرقية. يا سلام، زعما واش الناس ديال الشرق ما يستاهلوش ولا كيفاش؟ شوف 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 شوف، يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام، تبارك الله، صلى عليك يا رسول الله. شوف هذيك البجعه، البجعه السوداء، ها هي كيف راه البجعه السوداء. يا سلام، المنظر الجميل ديال هذه الحديقة ما شاء الله. يا سلام، شوف شوف شوف. هو هذا قرد كاين هنايا في حديقة سندباد. دوريك دوريك صافي، دوريك وقفي. تبارك الله، كلشي فكروا فيه هنايا في هذه الحديقة، تصميم زوين. والغريب في الامر انها قديمة بزاف، عندها واحد التاريخ يعني سبحان الله العظيم. وش نقول لكم، ما عرفتش انا علاش الاعلام والناس ما كيتكلموش على هاد البلايص الزوينين، يعني تقريبا غير الناس ديال المنطقة هما اللي يعرفوا هاد البلاص هذا. وهاد راه كاين الحوت هنايا، ها شوفوا الحوت البوري، تبارك الله. شوفوا الحوت كي راه داير هنايا، يا سلام يا سلام. انا شوف هذا الحيوان عاود هذا، ما عرفناش السمية ديالو، كنظن انه هو القرد الليموني لو. سبحان الله العظيم. شوف هذا التصميم ديال هاد الحديقة هذه ما شاء الله. يعني بصراحة هاد الجولة هذه اللي راني نديرها دركي جولة ممتعة، تستحق التشجيع وتستحق مشاهده. يا سلام، في هذا المكان هذا تبارك الله كاين طائر الفلامينكو. يا سلام، اللهم بارك، الحمد لله رب العالمين. شوف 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 شوفوا لي اخوتي على منظر شحال زوين، تبارك الله، صلى عليك يا رسول الله. شوفوا لي عاود على منظر شحال زوين، تبارك الله. شوف شوف شوف، غادي نمشيو من الجهة اللي مليه باش نشوفوا الدعوة كي دايرة الخوت. يلا اخوتي، دعموا القناة، بارطاجيو الاصدقاء ديالكم، وراكم تما. ها انتم تشوفوا، يا سلام يا سلام يا سلام. رحنا عندورو اخوتي هنايا في حديقة ديال سندباد. بصراحة انا اول مرة كنجي هنايا وانبهرت بهذه الجمالية ديال هذه البلاصة هذه. يحضر اعطاء الطعام للحيوان، يعني كيقول لك ممنوع باش تعطي الطعام للحيوان، هما كيتكلفوا بداك الشيء هذاك. انت عليك غير تشوف وتشاهد تشاهد الجمالية هذه اللي كاين. ها هو الطائر. oh là là oh là là oh là là oh là là، يا سلام. هادو انواع ديال الطيور، تبارك الله، مصلي عليك يا رسول الله. غير ريحوا شوية بعد، علاش مشيتوا؟ علاش؟ ريحوا شوية، ريحوا ريحوا ريحوا، تعشوا، ريحوا ريحوا ريحوا. فين غاديين؟ فين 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 فين؟ هذاك الحلوف، خنزير البري، تبارك الله. هو الحلوفه وليدي، كان مجموع. هو شوف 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 الخريفي الصغير. يا فين نخرج، شوف فين نخرج. يا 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 الله العظيم، الا خرج يدور على الماكل، تبارك الله، صلى عليك يا رسول الله. يا سلام يا سلام، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. نشوفوا هذاك النوع من الغزال، وفين راه شفتوه؟ هاوك هاوك هاوك، شوف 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 فين راه غادي، فين راك غادي الحلوف، فين راك غادي؟ روح لهنا، اجي لهنا. يكمهم فين راه البيضة الشهبه. كاين جوج الانواع ديال الحلوف، كاين هذاك النوع الكحل والنوع الشهب. سبحان الله العظيم، سبحان الله العظيم، سبحان الله العظيم. اذا حنا كنتواجدوا الان كما كتلاحظوا، كنتواجدوا الان في حديقة سندباد، تبارك الله فيها مجموعة من الحيوانات كما كتشوفوا، الحلوف، الحمام، ها النوع ديال الغزال ولا شنو داك الشيء، ها واحد النوع ديال ما عرفناش السمية ديالو. دوك جوج حلالفه راهم يتمشاو، شفتوا جوج حلالف اللي راهم يحوسوا مع راسهم اولادي. هما كيف راهم يلعبوا. ها كاين الكناري، كاين مجموعة من الالعاب تبارك الله هنايا، مساحة خضراء، وكاين ما شاء الله يعني يا سلام. لهيه كاين الحمير، كاين الحمير انواع ديال الحمير لهيه، وكاين واحد العود، ولهيه كاين الطاوس دجاج. راكم تشوفوا الطاوس منا، الدجاج والطاوس وداك الشيء. نمشيو من الجهة اللي بليها ونشوفوا كي دايرة الدعوة. هو الطاوس تبارك الله، شوف ما شاء الله على الطاوس. لعبة الثعبان، هاي كيف راها لعبة الثعبان. احنا عاد كندورو هنايا ونستمتعوا بهاد الجمالية ديال هاد الحديقة هادي ما شاء الله. واحد يا سلام.